السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في نوفيل فيديو. قررت ندوي على لا ماشين لافي. غادي نهضر على هاد لا ماشين اللي عندي انا، لا مارك ال جي لاف اي سيش. يعني كدير لي دو على فوا، كتصبن وكتنشف الحوايج. ما بغيتش نبين لكم كلها حيت عندها داك لو اوبلو و تيبين ترونسبارون. داكشي علاش اصلا نبين لكم هي لا بارتي اللي حنايا حاجتنا بها، اللي هما لي بروغرام. غادي ندوي لكم على لي بروغرام اللي كيكونوا في هاد لا ماشين لافي، كل واحد لاش كيصلح. حيت فريمون شحال من مره كنبقى نقلب سور يوتيوب وكنلقى دي فيديو اللي كيدويو على هادشي هذا، ولكن كيكونوا بزاف ديال المفاهيم غلطه. دونك هاد لا مارك ديال ال جي قررت انني ندوي لكم على لي بروغرام ديالها، وشحال من بروغرام ممكن تلقاوه هنا وتلقاو حتى في ماركه واحده اخرى، ولكن سي لا ميم شوز. غادي نبداو على بركه الله. من قبل هنايا باش نشرح لكم 8 كيلو 5 كيلو، صافي دير هنايا كتصبن 8 كيلو وكتنشف 5 كيلو ديال الحوايج. غادي نقرب لكم هذاك لو طابلو دبور باش نشرح لكم اكثر. دونك انا هنايا كنبين لكم غير لو طابلو دبور اللي هو حاجتنا به، ونهضر لكم على كل بروغرام. لا ماشين ما فيها بزاف ديال لي بروغرام، حتى راه كل واحد وكيصلح لشي حاجه. غادي نبدا بلو بروميير اللي هويا هذاك لو بروغرام كوطون. حنايا الحوايج ملي كنجيو نصبنوهم راه كنفرزوهم بيض ولوان، وحتى اللوان كنفرزوهم دي كولور فونسي ودي كولور كلير، يعني اللي غامقين واللي فاتحين. هذا لو بروغرام ديال الالوان، يعني الفيتمون دو كولور. كنديرو فيه لي فيتمون دو كولور هما كيتصبنوا بالبارد. وهنايا هنايا كنديرو لي فيتمون دو كولور اللي ما موسخينش بزاف، يعني الوسخ عادي، طبايع عاديين كيصلح ليهم هذا لو بروغرام. ابري كاين لو دوزيام بروغرام اللي هو لاج دو ميزون، حتى هو كيصلح اللوان تاع هذا لو بروغرام، كيصلح اللوان. ولكن شنو الفرق؟ الاول كيصلح اللوان غير اللي لا كونتيتي قليله، ياك؟ الوغ كو هذاك البروغرام الثاني ديال لاج دو ميزون كيصلح الكميه كبيره د اللوان، يعني اون غروند كونتيتي، و تيكون لا كونسوماسيون، يعني الاستهلاك تيكون فيه زعما الانرجي كتكون ريدويت، يعني الاستهلاك تيكون مخفف شويش. ابري من بعد هنايا ما هضرنا على اللوان اللي فيهم دو بروغرام، سوا عامر سوا خاوي، غادي ندوزو الميكس 40. هذا الميكس 40 هذا كيصلح لمختلف الانواع ديال التواب. كنجمعوا فيه بزاف ديال الانواع ديال الحوايج في خطره واحده، ولكن ما داخلينش في هاد الحوايج، ما خصناش ندخلوا فيهم الحوايج ديال الحرير، ديال الصوفه، لي غيدو، قلنا ما داخلينش فيهم الحوايج اللي غالقين. ميكس 40 جمعوا فيهم بزاف ديال الحوايج، ولكن قلنا باستثناء الحرير والصوفه، ريدويات والحوايج اللي هما غالقين. ابري كندوزو لهاد سانتيتيك. هاد سانتيتيك هذا كيصلح لهادوك لي شوميز والحوايج اللي تيكونوا ديكونتراكتي، اللي ماشي ضروري حاجتنا بهم يتحددوا من بعد، اللي كيتلبسوا ياك داك بلا حديده، هذا هو اللي كتصلح ليه سانتيتيك. ابري كاين لو بروغرام ديال كويت راه من سميتها باينه كتصلح لدوك لي غرو زارتيكل، الحوايج الكبارين اللي كيكونوا في الدار، جونغ البطانيه، ولكن ماشي اي بطانيه ديال اون سول بلاصه، على حسب انا عندي هنايا هي 8 كيلو بطانيه بليد. هادوك الحوايج اللي كيكونوا من الداخل غومبوغي، بحال دابا نقول لك هادوك لي طابي ديال ديكو اللي كيكونوا معمرين من الداخل، فهمتيني؟ لي تيدوغي، دوك الغشاوات ديال الخدادي، لي ووس ديال لي كوفرولي، هادشي اللي كيصلح ليه هاد لي كويت. كنقولوا حنايا هادوك لي غروز ارتيكل، هادوك الحوايج الثقالين ديال الدار. ابري كتلقى هنايا ايجيان. هذا بروغرام شو كيصلح حتى هويا الحوايج القطن، ولكن هذا كيصبن بالسخون. يعني انا هاد لو بروغرام اصلا شنو كندير فيه؟ هاد لو بروغرام ممتاز لتو سكيي سو فيتمون، تريكو دو بو، وحتى فيتمون بيبي. هنايا الحوايج ديال لي بيبي اللي تيكونوا مسخين، دونك قلنا لي سو فيتمون لي تريكو دو بو، والحوايج ديال لي بيبي اللي تيكونوا مسخين ايجين. ولو ديرني فهاد لا بارتي غوش اللي هو يا بيبي كير. هاد بيبي كير هذا كيصلح الحوايج تاوا ديال لي بيبي، ولكن اللي مسخين غير شويش. دونك هذا الحوايج ديال لي بيبي اللي مسخين بزاف، واللي سو فيتمون تريكو دو بو، يعني الحوايج اللي خاصهم سخونيه، الحوايج البويض اللي بغيتيهم يخرجوا، وهادو الحوايج ديال لي بيبي
ولكن اللي مسخن غير شويش. ابري هنا كتلقى لي تكستيل سبور، الحوايج ديال السبور معروفه ديليكا، كتصلح لداكشي اللي كتخاف عليه لا يفسد في التصبين، جونغ لانجري، الملابس الداخليه، داكشي لي فولاغ، الحوايج ديال الحرير. وهذا الشيء كله، هاد لي بروغرام كلهم اللي كنقول لكم عليهم انا ضروري خصنا نرجعوا ليتيكيت د الحوايج. ليتيكيت يعني هذاك راه درت لكم ديجا واحد لا فيديو اللي خاصه بليتيكتاج ديال الحوايج وكل حاجه لاش كتصلح. وكاين هنايا لو بروغرام انتي تاش. هاد لو بروغرام الا كانوا فريمون الحوايج مطبعين بزاف ومسخين بزاف يعني كياخد الوقت. وابري كاين غابيد. الحوايج اللي فيت في مش نصبنهم يعني ما مسخينش بزاف، هي دغيا ما فيهش بزاف ديال التعصار وبزاف ديال درجه الحراره. وانا هاد لو سيكل عندي زايد ديال سيشاج عندي فيه هنا دو بروغرام بريت ا بورتي. لو بريت ا بورتي هاد لو بروغرام كيصلح انه يصبن وينشف، ولكن بالحق بحال دابا هي دو ولا 3 زارتيكل، بحال دابا واحد 3 ديال لي شوميز بغيتي تصبنهم وتنشفهم يخرجوا ناشفين، بحال دابا كوستيم الفوق والتحت لي دو بيس ديالو باش تدخلهم تصبنهم وتنشفهم. هذا الدرجه ديالو كتكون منخفضه هي 20. وكيك يعني كيصلح البريت ابورتي الملابس ديال الجاهزه اللي ولكن هي دو 3 زارتيكل وكينشفهم. لافاج سيشاج هذا كيصبن وتينشف 5 كيلو، يعني ممكن نحط 5 كيلو ديال الحوايج غادي يتصبنوا وينشفوا. هادو غير 2 و 3 زارتيكل اللي ماشي تصبنوا وينشفوا، الوغ كو هذا 5 كيلو ديال الحوايج اللي غادي يتصبنوا وماشي ينشفوا. وهنايا ضروري كنقول لكم خاصنا ضروري نتبعوا هادوك لي زيتيكيت اللي في الحوايج، حيت واخا لا ماشين لافي كتعطينا هنايا لي بروغرام، هي ما كتقول لك انا عطيتك لي بروغرام ولكن نتينا خاصك تزيد تشوف الحوايج. هاد لو بروغرام تيليشارجي هذا كاينه اون اوبسيون اللي نتينا كتموديفي لو بروغرام، كتيليشارجي لابليكاسيون، خاصك التليفون ديالك يكون فيه واحد ان سيغتان بروغرام باش نتينا الا بغيتي ديري اون نوفيل هذا ان نوفو مود للتصبين. مي انا بالنسبه لي هذا الشيء راه ديجا كافي، زعما ما انا بعدا شخصيا ما احتاجش نزيد واحد اخر. هاد لي سيني هادو، هذا البري لافاج، هذا باردون لافاج، هذا لافاج هذا ديال التصبين، هذا ديال التشلال، هذا الغنساج هنا كيشلو، هذا لي صوغاج ديال التعصار، قلنا هذا التصبين، هذا التشلال، هذا التعصار، وهذا السيشاج. يعني بحال دابا انا ملي ندير لو بروغرام ديال لافاج بلو سيشاج ولا البريت ابورتي راه يخدموا ليا ب4 بيوم عاد باش تسكت. بحال دابا الا درت هادو الاخرين غادي يخدموا هي 3 حيت انا ما دايراش السيشاج. هنايا ملي كدير ان بروغرام كيعطيك لا طومبيراتور ديالو شنو هي، بارفو كتبغي تلعب فيها راه هي كتبرك وهي كتبدل، كتبقى تبرك على طومبيراتور، كتبقى تبرك على طومبيراتور 2 و 3 فوا وهي كتبدل لك. عندك هنايا عاود لي صوغاج تاع الصار شحال من دوره حتى هي بارفو كاين شي مرات يمكن لك تبدل تموديفي ودوطخ فوا ما تيبغيش يموديفي لك، يعني تيكون ان بروغرام. هنايا هادو عندك هادو دي زوبسيون دو بلوس. هذا لو بري لافاج الا بغيتي بحال الحوايج يترقدوا لك كتبرك على هذا، الا بغيتي تعصيره زايده واحده اخرى على التعصيره اللي نتينا موالفه كديري. والا بغيتي بحال دابا انتي فرواساج باش الحوايج ما يتكمشولكش كتشعل هاد الماشين لافي، كتختار باغ اكزومبل انا باش نشعلها كنختار لو مود اللي بغيت، باغ اكزومبل لانج دو ميزون اللي نفترض، وغادي نبقى باركه على هاد الغنساج، على هاد غنساج بلس اللي لتحت فيه انتي فرواساج. الا بركتي على غنساج يعني تشليله زايده، الا لا زول بري لافاج، والا بقيت بركه عليها 3 سكوند يعني انتي فرواساج، الحوايج غادي يخرجوا ما مكمشينش بزاف. وعاود الا بغيت نديزاكتيفيها كنبرك 3 سكوند.
وهذه فان ديفيري هنا كتختار بحال دابا انا عمرت لا ماشين لافي ولكن ما بغيت تصبيني بدا تم دابا حتى 3 السوايع. هنا كندير فان ديفيري وكنزيد بغيت اختاريت لو بروغرام ومن بعد باش ندير فان ديفيري من دابا 3 السوايع من دابا 4 ديال السوايع باش تخدم وعاد كتبدا يعني دابا 5 السوايع عاد باش تخدم. وابري كاين هنايا اجو د لانج هذا معناته انني بحال دابا وهي كتصبن لا ماشين لافي خدامه ونسيت شي حاجه ما بانت ليش ما درتهاش في التصبين بغيت نزيد ندخلها مع الحوايج كتبرك على اجو د لانج كتحبس هي كتحل الباب وتزيد الحوايج. بارفو واخا كتبرك عليه ما تيبغيش يخدم لك علاش حيت كتكون سوا لا طومبيراتور فيها مجهده بزاف ولا كتكون كتعمر الماء داكشي علاش واخا تبرك عليه ما غاديش تحلك. كنقول لكم كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تكون فاتكم وعجبتكم. الا بغيتو نزيد نهضر لكم على لا ماشين لافي ولا بحال دابا هذوك لي كود ديرور اللي تيخرجوا خليوها ليا في كومونتير. الا عجبتكم لا فيديو ديروا جيم وتابوناو في لاشين ديالي والى اللقاء فيديو واحد اخرى ان شاء الله.